عشان مصر محمود باشا اللي بيحب ربنا يرفع ايده فوق من النهارده ماليش اصحاب ماليش احباب احنا حبايبه من النهارده حب مفيش حب لا مفيش يا سلام من النهارده الاوانتا الالانتا احلى تحيه ليك والسلطانون ترح تاني هو قلبي لسه بالاوادان اروح له لفول الحناديه جرحت قلبي وجرح القلوب خالي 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 اللي جنبه راجل فين؟ تفاحه ابو رخا من النهارده ابو العزبه معلم بصبع عطيه تفاحه من اللي بيستنى